اليوم طبعا السيد اسعد الشيباني، انت بتتابعني وبلغني انه انت بتحب البث المباشر تبعنا، بس متضايق من حده النقد اللي احنا بنمارسها، وقلت لو كان هذا المنبر معنا كان وضعنا مختلف. انتم لا تريدون الاصوات الوطنية تكون مشاركة ببناء الدولة الجديده، تريدون فئة معينة من الخاطرشه والمحسوبيات. سمورة، انت تفتح live تقريبا 18 ساعة باليوم على التيك توك، في واحد يظل عندك تقريبا 17 او 16 ساعة يظل متابع ال live تبعك، اسمه هافال ابن كردستان. ايش اسمه؟ هافال ابن كردستان، وحاط العلم الاصفر على ال profile تبعه، وهذا هو اسعد الشيباني. كل يوم يزت لك وردات وقلوب، يظل 16 ساعة إلى 17 ساعة كل يوم قاعد على ال live تبعك لأنه يحب ال live تبعك. وفي واحد اسمه ابن روج آفا، هاي المعلومة بيني وبينك، ابن روج آفا حاط صورة عبد الله أوجلان وصورة مظلوم عبدي، قاسم الشاشة بالنص، هذا أحمد الشرع، يزت لك قلوب قلوب وهذول الشغلات الثقيلة أكثر من أسعد الشيباني. بس هذا الكلام بيني وبينك. أسعد الشيباني هافال ابن كردستان، هذا اسمه على التيك توك اللي عم يزت لك ورود وقلوب، وابن روج آفا هو أحمد الشرع. بس هاي بيني وبينك المعلومة، هذا اللي يزت لك مجرات ويزت لك أسود، أحمد الشرع تعرف رئيس.